السلام عليكم اخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. اول حاجة قبل ما نبدا الفيديو بغيت نعتذر لكم على الغياب الطويل اللي غبرت على القناه. ان شاء الله من هنا لقدام غنولي على الفيديوهات. اليوم ما درتش هاد الفيديو هذا غير على قبل المشاكل اللي كاينين في المواعيد ديال الفيزا ديال اسبانيا وفي فرنسا. المشاكل هادو الاكثرية جايين من عند السماسريه، حيت هما اللي دايرين استحواذ على المواعيد. انا كلامي موجه للناس الجديده، الناس اللي ما كيعرفوش كيفاش يفتحوا compte في الموقع وكيفاش يشدوا ال rendez-vous لراسهم. الا كنتي باغي تعطي شي واحد يشد لك ال rendez-vous ولا تمشي شي مكتب، اول حاجة سير شي مكتب معروف، فهمتي؟ حتى الا وقعت لك شي حاجة لا قدر الله، ما كانش ال rendez-vous ديالك هو هذاك، كترجع عند مول المكتب، وديك الساعة مول المكتب راه كتعرفو، فهمتي؟ انا قلت لكم هكا غير باش ما نصبش عليكم وصافي، حيت كيطلبوا شي مبالغ خيالية في المواعيد، واللي مكتب عليه شي واحد شي حاجة راه كتوصلو. هادشي اللي عندي ما نقول، تنتشوفوا فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.